لوكا زيدان اقصر حارس مرمى في كاس العالم الحالية بمتر 83. كاين اربعة حراس هما الاقصر من بين الاقصر في كاس العالم: لوكا زيدان حارس المنتخب الجزائري، لويس ميخيا، وغيرمو اوتشوا حارس المكسيك، وسعد الشيب حارس قطر. طول وقصر طول حراس المرمى في كرة القدم الحديثة المعاصرة، تكزيستي هذه الخاصية سي فريد؟ هي شوف، حارس يكون متى قصير ولا هي او ولا تشوف، الله يرحمه سرباح كان بالك قصير على زيدان، mais كانت شخصية في المرمى، تحس باللي هاو les défenseurs هاو كان هنايا سرباح من الكره قبل ما تلحق لل centre، سرباح ي dirige la défense تاعو. علاش يقول لك un gardien de but لازم يكون عنده caractère صعيب، communication، ماشي غير تلعب بالون، تلعب برجليك. انا قلت لكم j'ai pas besoin de ça، انا نحب كيفاش تميتريزي لي la défense. هذاك ماندي تردو في بلاصتو، هذاك بن سبعين يجيبوا ايت نوري تقول له ما تقارديش le ballon هكذا. اخويا شعبان كان مهدي كان mais هذه تاع القصير ولا je pense باللي احنا بك تلقى قصير وعنده une détente supérieure على واحد طويل. شفت. وعنده خفه. نوير، شوفوا هذا. شوف كي تشوف العمالقه. كي تشوف مهدي سرباح رحمه الله، la détente اللي عنده في la Coupe du monde باش شدينا، c'était grâce à lui. واحد الكره منين تبدا وحده avec un plongeon ويخرج، تشوف les Allemands على بالك يخرج يخرج. مهدي شجاع شجاع. يا خا. انت تشوف repêche هذاك سربح هكذا جيناه وهكذاك حب يخرجوه، بس تشوف باللي الحارس c'est important كي تكون عنده même قصير ولا mais كي تكون عندك شخصية dans les buts وتديريجي la défense تاعك وانت هو وانت عندك l'autorité. حماسي. حماسي. شوف.